قلنا غادي يمشي يعني الفونكسيون ولا الميثود اللي هي ابديت اللي عندنا في الكونترولر. إلا جينا دابا لهنا للبوست كونترولر وقلبنا على الميثود فغنلقاوها هنايا. فحنايا شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نديرو لا موديفيكاسيون اللي هي نفسها نفس السطور، فقط غادي نديرو بعض التغييرات. فغادي نجي لهنا للابديت وغادي ندير هنايا. فهنايا يعني يقدر اليوتيليزاتور يصيفط ليماج يقدر ما يصيفطهاش. فهاد الحالة هادي غادي نديرو واحد البتي تيست، فباش نتيستا بأن ليماج كاينة يعني نقدر نموديفي لواحد البوست ليماج أولا ما نموديفيهاش. فغادي نقول if الريكويست has يعني كاين فيها فايل يعني كاين فيها الفيشي، فغادي نموديفي يعني بالاخر غادي نموديفي يعني ليماج مكانتش مغاديش نموديفي. فغادي نجي لهنايا غادي نزيد هنايا هادشي اللي كنت زايدو، وهاد البوست هادي غادي نطلعها هي الاولى. خصني باش الا كانت غادي نغير يعني السمية ديال الفيشي مكانش غادي تبقى السمية هي. الشي لاخر غادي يبقى هو. وهنايا ما غاديش نديرو نيو بوست وانما غادي نقلبو على البوست اللي جانا بهاد الايد هذا. الايد اللي كما قلنا كنصيفطوه من الفورم اللي هي ايديت. فالايد هو هذا، هو فين هنايا. هاد الايد اللي هنايا هو اللي يعني جانا لهنا الابديت، فكنستقبلوه هنا كنقلبو على البوست مول داك الايد وكنديرولو لا موديفيكاسيون. فدابا ملي غادي نلقاه غادي نديرلو غادي نموديفي نبدل التايتل ونبدلو ليوتيليزاتور اللي موديفيه هو الكاتيجوري غادي تبقى. فهاد الكاتيجوري هادي غادي نخليها لك نتا تزيدها. فلا طابل يعني كاتيجوري راه زدناها، فغادي تخدم يعني بنفس الطريقة غتزيد فيها دي كاتيجوري بنفس الطريقة اللي خدمنا في لي كومونتير، وغادي تربطها ما بينها وما بين البوست، وغادي تبقى تافيشي يعني لكل بوست تافيشي الكاتيجوري ديالو. يعني منين كليكي عليه تافيشا الكاتيجوري ديالو. فدابا قلنا الابديت هي هادي، فغادي نجربو هنايا بلاصة يعني نديرو موديفي بوست ارتيكل موديفي، وبلاصة ما نرجعو نديرو لا ريديريكسيون يعني لاباج اندكس. فغادي نعاودو نرجعو غير لاباج اللي كنا فيها اللي هي الباك، غادي نعاودو نرتورنيو يعني منين جينا. فندير هنايا اكتواليزي. فدابا البوست هو هذا، نجي نحيد هاد ابديتد ونحيد هاد ابديتد من هنايا، ولا نجي ندير شي موديفيكاسيون شي حاجة اخرى. نقولو هنايا لافي ايبيل ياك، واخا ماشي لافي ايبيل المهم نديرو لها بال. هنايا لافي ايبيل ليماج غادي نجربو دابا نموديفيوها ومن بعد غنجربو ما نموديفيوهاش. فنديرو هاد خونا هذا اللي هنايا غنديرو فاليدي. قالك ميثود نوت الاود. عندي مشكل في الاخر حيت دابا حيت هنا كيوقع مشكل ما بين يعني الابديت وما بين الشو حتى ما بين الدلت. نتفاداو هاد الاشكال غادي نمشي لويب بوين بي اش بي وغادي نزيد الروت ديال الابديت. فغادي نجي لهنا حيت عندنا الروت كنديرو بوست، غادي نخليو داك البوست. غادي نقول شنو هنايا بوست وغادي باش نصيفط البارامتر باش كنصيفط البارامتر اللي هو الاي دي. فكنصيفطو يعني كندير بين قوسين وكنعطي السمية ديالو اي دي. فخص السمية اللي تكون عندي هنايا، هنا سميتو مثلا اي دي، فخصها تكون نفس السمية اللي جاية هنايا في الروت. كنعطي السمية اي دي وكندير ابديت، وغادي نخدمو يعني ببوست بوست هنايا نعطيو ابديت، وهنايا غادي نعطيه بوست ابديت.
فدابا شنو درنا، زدنا الروت ديالنا ديال لا موديفيكاسيون ديال كياخد الايدي وكتمشي للكونترولر يعني بوست كونترولر وكنمشي للابديت. فدابا شنو بقالي نجي لهاد الشو هادي حيت راني دايرلو انا باس. فين ندير الفورمولير نديرلو باس، فغادي نحيد هاد اس نخلي غير بوست بوان ابديت. فدابا غادي نجي وغادي نعاود ندير اكتواليزي. فليماج ما غاديش دوز حيت يعني ليماج مشات. فشنو هنا مازال ميثود نوت الود. anyway غادي نعاودو نرجعو للبابليك. بابليك غادي نجي نعاود ندير هنايا فوار. فوار عندي هنايا موديفي، غنكليكي على موديفي. من بعد قلنا ابديت. شنو كنا دايرين لافي ايفال. لا ماشي لافي ايفال يعني لافي ايفال. هنا غادي نجي ندير هادي موديفي هكذا. وفي ليماج غادي نبدل ليماج. قلنا هاد خونا هدا وغندير فاليدي. فالموديفيكاسيون هي دازت، هو رجعني ارتيكل موديفي هي لافي ايبال. وهنا لافي ايبال بينما ليماج بقات هي نشوفو إلا عاودنا درنا اكتواليزي. فليماج مدازتش. قلنا هنايا شنو درنا لو تيست if request has file هنايا عندنا request file. request has file وهنايا request file فربما خصني نزيد هنايا has file هكذا. has file اللي هو الفيشي اللي هو السمية ديال هذا اللي كاين هنايا، السمية ديال هاد فين هو هذاك الفايل ديال الانبوت. هي فايل. شوف بعدا راني داير الانكتيب سي حسبني مدرتهاش. فنعاودو نشوفو نديرو اكتواليزي. نزيدو هنايا لافي ايميل ابديتد. هنايا ابديتد. فاصون يعني راه كتموديفي. كاين مشكلة في التصويرة، نشوفو علاش التصويرة فاليدي. فهو تموديفيا يعني كان ليرور في هاديك هاز فايل ماشي في هاز فايل هكذا، وعاد كنعطيها الفيشي. فدابا هي تموديفيا التصويرة. فنفترضو انني بغيت نموديفي دابا غير هذا وبلا ما نتوشي التصويرة نخليها فيد. ندير فاليدي. ارتيكل موديفي والتصويرة بقات هي. فإلا جيت دابا للاندكس فهو تبدل بقى التيتر ديسكريبسيون فوالا. فاشنو مازالنا دابا؟ مازالنا نزيدو فالديزاين. ماشي مشكل نتا الديزاين تقدر دير داكشي اللي بغيتي نتايا، ماشي راه يعني ضروري تقيد بهادشي. يعني دابا انا الديزاين مكنبغيش نضيع فيه الوقت بزاف، فكندير داكشي غير سامبل. نتا تقدر تزيد الديزاين اللي بغيتي. فغادي نجي نشوف يعني دابا شنو بقالي. بقاتلي لا سوبريسيون اللي هي هادي واللي هي كتخدم حتى هي بطريقة بسيطة. فغنجي غادي نقلب حيت الإيدي غيجيني أنا ديال الدستروي يعني ديال لا سوبريسيون. شنو غادي نزيدو بطريقة سهلة وبسيطة؟ نزيدو الميثود ديليت. فغادي نقلبو على الإيدي ديال الوتيليزاتور، نقلبو على البوست مول الإيدي وغادي نسوبريميو. من بعد ما نسوبريميوه غادي نديرو لا ريديريكسيون فيغ لاباج. مثلا نمشيو للاندكس حيت دابا سوبريميناه معندناش نعاودو نرجعولو. باج اندكس مع السكسي وغنديرو سوبريما. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي فكنظن بأن غيعطينا نفس الايرور اللي كاينة في الآخر
فكنظن بأن عندنا شي بوست اللي مفيهش ليماج. نظن بأن كاين شي واحد هو هذا، فنحاول نسبريميو هذا اللي هو إد واحد مفيهش ليماج.